لغز على المليون من عند ميجا فاست. اي سيدي، بحذانا اليوم شخصية جميلة جدا. الحاجة اللي عجبتني فيها، أول مرة تشوف rappeur يغني بالطبلة والقصبة. غنيته الشهيرة اجبد يمين واجبد يسار. ضربة الفوق وضربة اللوطة وحزامك دوار. عندك معاد. عندنا معاه. باهي. اي سيدي، عندك في راسك ولا؟ شو عندي؟ عندي قريب مقرب. باهي سيدي، شوش عندنا تو؟ عندنا اشكال هندسية واللعبة على المليون من عند ميجا فاست. الاشكال الهندسية ذوما مطلوب منك تشكلهم في بعضهم، هكا تصرف حاشي بك تشكل لي رقم 1. واضح؟ ما يهمنيش فيك تتصرف، تعمل هكايا مع بعضهم هكايا، تجيب من رقم 1 حاجتي. واضح؟ اللغز هو عندك، حل لنا اللغز هذايا. إذا حليته في أقل من دقيقة مبروك عليك المليون. فت دقيقة، كل دقيقة باش تنقص 200 دينار. علاش كلمتني نهار مقرب أنا؟ معناها كي مخي يكب. زهرك كاتب لك اليوم مليون راهو. بدي حتى كان نربحوا ناخذ بيدوان. هيا سيدي، طب عندك هذايا اللغز نتاعك. الاشكال هذوما مطلوب منك. بدات، c'est bon. بدات. من غير ما تبدا. ومن غير ما نبدا. تعمل فيهم. باه، في سوام يحطهم مع بعضهم وجابهم غادي. باه، مليون. هيا وقتاش توفى الدقيقة الأولى؟ شماتة شماتي، راني شماتي شماتي. يجبد يمين ويجبد يسار، ضربة الفوق وضربة اللوطة وحزامك دوار. OK. اش عملت انت تو؟ انت باش تعمل كرهبة ولا اش باش تعمل؟ والله حلوة هذه، لغز جديدة، كي شكل مستطيل هذوما ولا به به به. هاك طلعت لغز. هاك ها على الأقل عطانا حلقة جديدة. mais c'est bon، المليون مش باش تربحوا انت. دقيقة. 3 2 1، ونقصت لك 200 دينار وفاتتك الدقيقة. باهي، حتى هي 200 دينار شنو تنجم تعمل بها تو؟ تنجم تاخذ بها ادوية ومازالتك هنا تو 800,000. نجمش تاخوني cas social، انا مقرب. يقلب البرنامج حالة اجتماعية. لا لغز سيدي، انت تو حلت فيه مشكلة. حلت فيه مشكلة. حل اللغز هذايا باش تمنع من المشكلة نتاعك. ودي كان باش تعمل هكا باش ترد المربعات. ترد المربعات هكا. هاي شوي وريها كاميرا، قول لهم اللي انا خدمت هكا، فهمتني؟ هاي. صحيت. يلا 5 4 3 2 1. ياه 200 دينار. نحو. هذا زايد نحسه. اي ريتك منه مرة، ماهوش واحد هذاك ولت وزه، معناها كان تزيد انت تزيد ذيل من تالي c'est bon، ولت زرافة عندها ذيل نتاع وزه. ما لا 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 لا. هاي سيدي، ريتك مرة هبطت publication انت وكلاي وقلتوا باش تربخ، اش بال تو ربخت؟ ان شاء الله encore الغنايه presque تسجلت، قاعدين ننسقوا période الجاي ان شاء الله على الكليب. هاي تسجل سي الغنايه؟ مسجله الغنايه. تعطينا منها مقطع؟ لا. لا. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0، ونقصت لك 200 دينار وقعدت لك كان 400 دينار. هاي سيدي، هاي هاتش عندك. هاي ما تقوليش الغنية الجديدة اللي باش تهبط تي وكلاي. لا، ثم غنية أخرى قبلها باش تهبط إن شاء الله، déjà تسجلت وتصورت. فيها طبال وزكار. واحد انت المرة الاولى فهمت عملت لنا الغنايه، bon ما تتسمى الراب هذيك، اجبد يمين اجبد يسار. لا لا، world music مش مربوطة ب style معين، اما مدخل فيها. لكن انت صفتك ك rappeur. اي bon، هي عامل création musicale، معناها مدخل فيها تونسي، الجو نتاعنا البدوي التونسي. وتو اخترت اني باش نمس جو الدبكه السورية شويه. اه، الراب بالدبكه. وباش نعطيك مثال حاجة ال scoop الخدمة تاعنا باش تمشي جو مهرجان مصري 100%. اسمع سيدي كي. الكليب باش يكون حاجة على chaîne internationale، حاجة كبيرة. كمل كمل، ثم 200 دينار تنحو، قلت لك 200,000، كمل. قاعد كمل كمل كيك، دخلني في الحديث وابدا. اه، ذيك هي التكتيك نتاعي صاحبي. عندك لهنا يا اخي، عندك جمهور جديد، عندنا فنان جديد، عندنا qualité جديده، عندنا فكرة جديده، عندنا فن جديد، لازم يكتشفوك صديقي، هكا ولا؟ هي يسار قاعدة تدور ومش عارفين شكون يغني فيها. اه، هي هو اول ما سمعتها انا اول مرة ما جاتش على بالي اني باش نتفرج في فنان من اصله معناه، ولا حتى شفت وجهه فنان، معناها ان صوتك هو اللي يدور غاديك. صح. تو كي تسمع واحد يغني فيها فمي تطلع sur scène. عادي جدا. هاي مازالت لك 10 ثواني هاي. شنو هذا؟ جاتني 10. لا، قلنا رقم واحد. هذه نحسها زيد. ايه، 3، 2، 1، stop. صحيح، وفاو فماش حق باكو جريبيكس فيهم. ها. تحب تعرف الحل؟ بالطبيعة، مادام رزاني في مليون الحل. الحل باش يكون اسهل منه ما فهمناش. شنو هي؟ باش نشكلوه لرقم واحد. هذا هو الحل. هاي سيدي، هاي. هذا هو الحل. وعملنا بها الرقم واحد. لا، ناقص خشم. هذا خاطرك مقرب خشمك مسكر. لا، ناقص خشم الواحد. خشم شكون ناقص؟ واحد خشمه ما يجيش هكا. لا يا خويا، اقرب لي انت على الاقل الشكل رقم واحد. واضح؟ يقرب لك بكري. اللغز بتاع اليوم. باهي. مليون تكعبرت لك فيه. ترى لعل صبرة شوي. تسرح خشمه، خشمه تسرح، شبرة خشمه تسرح. يا سيدي، نتعداو اللغز الثاني.